ما عندوش مستقبل في البلاد. تشري الموت بدراهمك. الحرقة. مشاكل تاع البلاد والمعيشة تاع الفقر هي اللي خلت les jeunes يروح يموتوا في البحر، هي اللي خلت رجال نساو دراري صغار يكرهوا من الحياة يخيروا طريق الانتحار. مشاكل تاع البلاد والمعيشة تاع الفقر هي اللي خلت les jeunes يروح يموتوا في البحر، هي اللي خلت رجال نساو دراري صغار يكرهوا من الحياة يخيروا طريق الانتحار. كاين حاجة تمشي فيا نحس بيها au fond، المستقبل تاع البلاد c'est le droit des enfants. حتى المرأة مسكينة عندها حقوق، اليوم رجعت سلعة تتباع في نص السوق. Les agressions، العنف، الضرب والسبان، trouver des solutions pour résoudre ces problèmes. نكونوا كل يد وحدة partout في كل مكان، الحق لازم يظهر وكل شي راح يبان. نقضيو على ال chômage، الحقرة والتهميش، la différence des classes بين الزواولة وبين les riches. الطفل تاع اليوم هو le jeune في l'avenir، لازم نجيبوا له حقه مادام راهو صغير. jeune تاع اليوم هو الراجل في المستقبل، الواقع المر في البلاد لازم يتبدل. بال rap algérien populaire à fond، l'avenir des enfants c'est le droit que je défends. المشاكل تاع البلاد والمعيشة تاع الفقر هي اللي خلت les jeunes يروح يموتوا في البحر، هي اللي خلت رجال نساو دراري صغار يكرهوا من الحياة يخيروا طريق الانتحار. المشاكل تاع البلاد والمعيشة تاع الفقر هي اللي خلت les jeunes يروح يموتوا في البحر، هي اللي خلت رجال نساو دراري صغار يكرهوا من الحياة يخيروا طريق الانتحار. درك نبداو نحكيو على les jeunes chômeurs، لحياتهم تبريزات معبية غير ب les douleurs. Le malheur تلقى عنده قوة يهد بيها جبل، صراتو dépression nerveuse مسكين قالو هبل من المشاكل وال chômage، صرالو un blocage دورها جاب la drogue، شراب وال dopage ب la rage حاب يدوخ pourtant صغير في l'âge، حاب يروح ورا البحر ولا يكملها في la cage. مد 20 مليون كريم حب يروح لهيه، ركب في التيتانيك ونسى واش اللي يستنى فيه. ال risque زيد ال danger اللي كاينين في البحر ولا في voyage direct في brancard للقبر. C'est vrai عندنا des problèmes حتى l'Europe ماشي جنة، كاين ال chômage والمشاكل سختي اللي عايشين تما يحكيو لك على souffrance اللي عايشينها في la France، ما تشوفهمش في les vacances هادوك غير des apparences. حتى انا راني كيفك jeune في ال chômage، jamais نبدل بلادي ونروح نعيش l'esclavage. C'est dommage كاين عباد خمجوا العقلية تاع les jeunes، مالا vive l'Algérie مهما يكونوا مهما كان. ولا نزيد نقعد هنا ولا نزيد نقعد هنا. المشاكل تاع البلاد والمعيشة تاع الفقر هي اللي خلت les jeunes يروح يموتوا في البحر، هي اللي خلت رجال نساو دراري صغار يكرهوا من الحياة يخيروا طريق الانتحار. المشاكل تاع البلاد والمعيشة تاع الفقر هي اللي خلت les jeunes يروح يموتوا في البحر، هي اللي خلت رجال نساو دراري صغار يكرهوا من الحياة يخيروا طريق الانتحار. هذا الطفل حكايته dure تهم كبير وصغير، نشوفوها chaque jour تصرا في النهار وفي الليل. تلقى jeune adolescent في عمره 14 حاب يلعب ويزهى براءة 100%، يجيوه يجوه يطمعوه ويدوخوه، يديروا lavage de cerveau يقدر يقتل حتى خوه. يقولوا له تايف حل تليق تكون كاميكاز، هو ما عم بالوش حاسبها كلمة وخلاص. طمعوه بشوية دراهم ويشيلوا اديداس ويعطيوه des leçons، قلبو يرجع كيف la glace، يولي يكره العباد و bien sûr يكره البلاد، يقتل في ناس ابرياء باسم الجهاد. ونهار يجي اليوم اللي خلص la facture، يعطيوه un sachet ولا يلبسوه une ceinture، يقولوا له كون ديرها راح تموت شهيد، وما عم بالوش اللي داروا يسميوه le suicide. ما لو صايتي نخليها يا message بال rap algérien، بلادنا تحبنا ونحبوها، وبلا بيها on est rien، وبلا بيها on est rien. ما بقاتش عيشة في اسبانيا نخدم على روحي خليني. مشاكل تاع البلاد والمعيشة تاع الفقر هي اللي خلت les jeunes يروح يموتوا في البحر، هي اللي خلت رجال نساو دراري صغار يكرهوا من الحياة يخيروا طريق الانتحار. مشاكل تاع البلاد والمعيشة تاع الفقر هي اللي خلت les jeunes يروح يموتوا في البحر، هي اللي خلت رجال نساو دراري صغار يكرهوا من الحياة يخيروا طريق الانتحار. مشاكل تاع البلاد والمعيشة تاع الفقر هي اللي خلت les jeunes يروح يموتوا في البحر، هي اللي خلت رجال نساو دراري صغار يكرهوا من الحياة يخيروا طريق الانتحار. مشاكل تاع البلاد والمعيشة تاع الفقر هي اللي خلت les jeunes يروح يموتوا في البحر، هي اللي خلت رجال نساو دراري صغار يكرهوا من الحياة يخيروا طريق الانتحار.